سي بيان. دونك مازال مستمرين في لاغيتميتيك دو ان. مشينا للفقره الثانيه في الدرس اللي هي لي نومبر بيغ اي امبيغ. سي بيان. كنقول لي نومبر بيغ اي امبيغ يعني الاعداد الزوجيه اي اوسي الاعداد الفرديه. كنقول امبيغ هي الفرديه. سي بيان. دونك ا عدد يكون شنو ما بغى يكون هذا ا on dit que A est un nombre, c'est bien, est un nombre pair, يعني نقولوا A عدد زوجي. سي bien sûr que A appartient à N يعني A entier naturel. donc باش يكون هذا nombre pair c'est à écrire sous forme ديال de K tel que كاملها tel que كاع خصها تكون ابارتيان ان ايطوال بمعنى هاد العدد هذا يكون شنو ما بغى يكون، ما يكونش غير زيرو، يقدر يكون واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة المهم ما يكونش زيرو ان ايطوال. وحنا اون سيكوا في الفيديو الاخر شنو هي ان ايطوال، هي تو لي نومبر سوف زيرو، هي ان ما عدا زيرو. بون pour dire que ou là pour montrer que A est un nombre اللي هو impair, nombre impair, si on dit que A est un nombre impair, c'est à écrire sous forme de K plus 1. وشنو هو K؟ K راه عدد qui appartient tel que هاد K هذا appartient aussi ل n étoile. سي بيان. دونك اللي كيجيني في ليكزيرسيس ديالي اش كيقول لك مونطري كو او بيان ايتيدي لا باريتي دي نومبر سويفون. بون حنا عرفنا باش يكون عدد زوجي خصنا نوصلوا لهاد النتيجه، خصنا نلقاو كيساوي شي حاجه مضروبه في ك، دونك 2 ك. باش يكون عدد فردي خاصو يكون اكريغ سو فورم 2 ك بلس 1 كوم اكزامبل. نديرو على شكل اكزامبل اللي هو سي بيان. ناخدو اكزرسيس باش نزيدو نفهمو به اكثر. دونك اي فقره في الدرس كنديرو الدرس اي بوي كنديرو ابخي كنديرو ليكزرسيس ديالنا. سي بيان. ديتيرميني واخا السؤال ديتيرميني لا باريتي. سي بيان. لا باريتي دي نومبر سويفو مثلا. بون غا باش نتفاهمو مي كنقول هاد الكلمه هادي ديتيرميني حدد لا باريتي يعني حدد الزوجيه. دونك هنا مي كنصيب لا باريتي سافو دير تقدر تكون بير، يقدر يكون داك العدد بير او بيان يكون امبير. باش نختصر انا هاد الكلمه ديال ديتيرميني اسكو دوك لي نومبر بير او امبير كنقول لا باريتي يعني بوتيتر يكون بير بوتيتر يكون امبير، يعني حدد الزوجيه واش بير واش امبير. سي بيان. ناخدو باغمي هاد لي نومبر هادو، ناخدو باغ اكزومبل ا اللي هي 23. سي بيان. ناخدو مثال اخر بي باغ اكزومبل اللي هي مثلا 15. هادي 27 هادي ناخدو عفوا ا كتساوي 27 اي بيش كتساوي 15. ناخدو سي، ناخدو امثله ساهلين ابخي نديرو امثله يعني اكثر من هادو. باغ اكزومبل سي كتساوي 6 ان بلس 3. ناخدو دي اش كتساوي مثلا 3 ان بلس 7. سي بيان. ناخدو مثال اخر ناخدو او مثلا كتساوي ان بلس ام. سي بون. اذا هاد الامثله هادو كاملين غنحاول نخدمهم هنا باش نتعلموا كومون ايتيدي لا باريتي او بيان لا ديتيرميني لا باريتي دي نومبر سويفون. واخا نبداو على بركه الله باش نبداو با. سي بيان. دونك الا خدينا ا سي كوا ا، الا قسمنا ا، الا قسمنا 27 27 سور 2 غتعطينا عدد فيه الفيرديل.
سي بيان ما يمكنش سي بون. دونك حنا شنو خصنا نديرو؟ غناخدو 27 اللي هي الوغ اش كتساوي اللي هي 26 بلس 1 سي بيان. دونك اش كتساوي لنا 2. ديما هاد العدد كنحاول نخرج منه 2 فوا 13 بلس 1. الوغ ا اش كتساوي 2 فوا ك بلس 1. دونك لمن كيشبه دونك غيخرج لك واحد منهم اما 2 كا او بيان غيخرج 2 كا بلس 1. دونك ا مالو نومبر اللي هو نومبر امبير يعني عدد فردي. Pourquoi? Car A écrire se forme de K plus 1. نمشيو دابا ل B aussi. B شنو هي؟ قلنا B égale à 15. alors B شحال تساوي لنا؟ اللي هي 14 plus car 15 ne divise pas à 2 plus 1. Bon, B égale 2 fois 7 plus 1. Alors B égale 2 fois K, donc K égale à 7 plus 1. Donc B, nombre, nombre impair. C'est bien. احنا دابا جاوبنا على الاول والثاني. Pourquoi B nombre impair? Car B écrire se forme de K plus 1. C'est bien. Donc خدينا المثال هذا جاوبنا عليه، خدينا هذا المثال هذا جاوبنا عليه. الدرس حنا حطيناه لي écrire se forme de K ce qu'on appelle les nombres pairs واللي كي écrire se forme ديال 2K plus 1 ce qu'on appelle les nombres impairs. الوغ غنحاول نمسح هاد البارتي باش نكمل ليكزيرسيس ديالي هنايا. سي بيان. بعد ما مسحنا كملوا التمرين ديالنا درنا بي الوغ بقات لنا سي. سي شنو هي 6 ان بلس 3. هنا كاين دو ميثود مي انا نحاول نخدم بواحد الميثود دونك بوتيتر نديروها هنا واخا نخدمها بدو ميثود. بون حنا دابا عندنا ان ما عرفناش شنو هو ان peut-être يكون نومبر بير و peut-être يكون نومبر امبير. سي بيان. بون ما عارفين شنو هو ان ابارتيان ان يعني ان شنو فيها لي نومبر بير اي لي نومبر امبير. الا خدينا لونسومبل ان فيها 0 1 2 3 4 كاين دو سويت 2 بير 3 امبير 4 بير 5 امبير وكيتمو غادا مرتب الاعداد عندي كاملين. سي بيان. هنا غنحاول نخدم بهذا الميثود هذا سي ان. الا كان هاد ان حنا هكا اون سيبوز كو الا كان هاد ان بير سي ان اللي هو نومبر بير دونك ان مالو كيساوي لنا 2 كا. علاش؟ حيت طونكو افترضنا حنا نومبر بير حنا عندنا 2 كا يعني الا كان بير غنخدموه نشوفو شنو يخرج ولا كان ان بير غنشوفو شنو يخرج. سي بيان. رجع دابا للسي. بون شنو عندنا هنا في السي؟ عندنا 6 ها هي فوا on peut le remplacer n هاد n هادي غنبدلوها بالقيمه ديالها. هو n شحال هو 2 كا دونك فوا 2 كا بلس 3 و سي كوا 3 هي 2 بلس 1. سي بيان. الوغ سي شنو غتولي؟ on peut le factoriser par 2 غتجينا 2 نعمل بها. شنو بقات لنا هنا؟ 6 كا بلس 1 بلس 1. مزيان. دونك on pose que 6k plus 1 égale à k prime. سي بيان. انا وضعتها كتساوي ك بريم. دونك شنو غتولي لنا هاد السي غتولي لنا سو فورم ديال 2 ها هي. هاد العدد كامل ولا هاد المجموع كامل شنو ولا؟ هو ك بريم بلس 1. ك بريم appartient à n étoile. دونك كي جانا السي هنا كيتكتب اللي écrire سو فورم ديال 2 ك بريم بلس 1. 2 ك بريم بلس 1. دونك سي في هاد الحاله هادي سي نومبر اللي هو امبير. سي بيان. الوغ دابا نحاول نمسح هادي. دونك راه تفهمت نمسح هاد البارتي هادي ونكمل الكا الثانيه ديال حنا خديناه في الحاله الاولى بروميير كا خدينا سي
ان نومبر بير. غنجي دابا ناخد دوزيام كا اللي هي سي ان مالو نومبر امبير، يعني خصني حتى الحاله الثانيه ناخدها. دونك سي ان نومبر امبير، الوغ طونكو ان نومبر امبير ان اكريغ سو فورم ديال 2 كا بلس 1. علاش؟ لانه نومبر اللي هو امبير. نحاول نمسح هاد البارتي هادي ونكمل الجواب ديالي. سي بيان. دونك شنو قلنا طونكو ان نومبر اللي هو ان نومبر اللي هو امبير، الوغ كوا نقدو هنا شويه طابلو يبان مزيان. n nombre impair, alors n écrire ce n qui يساوي 2k plus 1. pourquoi? car n impair. بون رجع دابا تاني للسي. دونك السي شنو هي؟ قلنا السي اللي هي 6. هنا دابا نعوض n باش ب 2k plus 1 بليس 3. وحنا شنو قلنا 3 اللي هي 2 بلس 1. سي بيان. الوغ سي ايكال هنا عندنا 6 وحنا اون سي كوا 6 اللي هي 2 فوا 3 معروفه. دونك هنا يمكن لي نعمل هاد الطرف والطرف باش بدو. دونك 2 فاكتور نجي لهنا بقات لنا 3 فاكتور اللي هي 2 كا بلس 1 بلس 1 بلس هاد الواحد اللي ما دخلش معايا في الحساب ديالي. الا خدينا اون سيبوز كو هاد الصوم كامل هو كا بريم، دونك سي شنو غتولي اللي هي 2 فوا كا بريم بلس 1. دونك سي اوسي نومبر امبير، يعني الحالات بجوج. الا كان ان بير راه هادشي كيخرج امبير، وإلا كان ان اوسي امبير راه الخارج كيخرج امبير. دونك في لي كا في لي دو كا كيخرج لنا ان سي امبير. سي بيان. دونك هنا راه هادي الطريقه اللي خدمناه بها حنا، مي راه ممكن سي نمونطخي ان سي كتساوي 6 ان بلس 3. نقدو نقولو هذا نومبر اللي هو بير. علاش؟ حيت اي شنو هي 6؟ دونك هي 2 فوا 3 ان بلس 3. دونك هذا الا خدينا هذا العدد هذا كامل نومبر اللي هو بير بلس ان بير، وحنا اون سي كوا بير بلس ان بير كتعطي عدد اللي هو امبير. مي انا بغيت نخدم شي شويه باش تطلق شويه اليد على الخدمه، مي كاين ميثود اخر نقدر نبرهن به كيكون اقل، ولكن هذا يستحسن نخدمو شويه. الوغ دابا من بعد ما on a montré que c'est impair في لي دو كا سوا ان بير سوا ان امبير، غنجيو دابا ونحاول نمسح الطابلو ديالي ونخدم. بقات لنا دي وبقات لنا او، دونك غنمسح هادو كاملين غنخلي غير دي و او. بون ناخدو دابا ونيتيدي لا بيريتي ديال من ديال دي. اون دي اش كتساوي 3 ان بلس 7. سي بون. بون عندنا هنا كذلك نديرو دو كا سي ان مالو نومبر اللي هو بير. نفترضو ان نومبر بير في الحاله الاولى، والحاله الثانيه نديرو العكس. دونك ان ايكال طونكو ان نومبر ان بير، يعني ان كيساوي دو كا. رجعوا لدي. شنو هي دي؟ غتولي لنا هي 3 فوا 2 كا، يعني شدينا هاد ان هادي وعوضناها بالقيمه ديالها بلس 7. سي كوا 7 هي 6 بلس 1. بون الوغ دي اش كتساوي اون لو فاكتوريزي هنا باش ب 2. شنو بقات لنا هنا؟ غتبقى لنا 3 كا بلس 3 كار 6 اللي هي 2 فوا 3 بلس 1. اون سيبوز كو هاد العدد هذا كامل هو كا بريم، دونك دي شنو غتولي لنا؟ هي 2 فوا كا بريم بلس 1. الوغ في هاد الحاله هادي الاولى دي مالو nombre impair, car un D écrire sous forme de K prime plus 1 tant que هاد K appartient à n étoile. سي بيان. نشوفوا الحاله الثانيه هنا من خديناه في بروميير كان اللي خدينا سي ان نومبر اللي هو بير. دابا ناخذوا سي ان مالو نومبر اللي هو امبير، يعني العكس، وهما كاين غير دو سوا يكون بير سوا يكون امبير. دونك ان
égale à 2k plus 1. C'est bon. Alors, رجعوا دابا للدي ديالنا. دونك دي اش كتساوي لنا 3 فاكتور 2k plus 1 plus 7. سي بيان. دونك دي ايغال. نجي هنا ندير النشر ديالها تولي لنا هي 6k plus 3 plus 7. سي بون. دونك دي ايغال 6k plus 3 plus 7 اللي هي 10. بون دي ايغال شنو غتساوي لنا دي؟ غتساوي لنا قلنا 3 بلس 7 اللي هي 10. هنا نقدو نعملو باثنان. الا عملنا باثنان هنا شنو غتبقى لنا 2؟ غتبقى لنا هنا 3 كا بلس 5. سي بون. الوغ دي شنو غتساوي هي 2. اون سيبوز كو هادي كامله هي كا بريم دونك غتولي لنا كا بريم. الوغ دي ايغالا 2 فوا كا بريم. دونك دي في هاد الحاله من خديناه امبير خرج امبير، ولكن من خدينا كا امبير يعني ما احتفظش بنفس لاباريتي ديالو دونك تبدل على حساب ان واش بير ولا امبير. ومن خديناه امبير خرج لنا نومبر اللي هو بير. بوركوا il est pair car écrire se forme deux fois شي حاجه فوا ان نومبر entier فوا ان entier naturel غا خصو يكون نو نيل. دونك هاد كا بريم appartient à ان étoile. سي بيان. ودابا حنا اون فيريفيي او بيان ايتيديي. دونك هاد دي هذا غيخرج على حسابي. الا كان ان بير راه دي امبير، وإلا كان ان امبير راه دي بير. دونك هذا علاش كنخدم بهذا الميثود هذا، يعني هو اللي كيكون ميثود صالح لجميع الحالات كما بغاو يكونوا. سي بون. دونك دابا من بعد ما خدمنا ا و بي و سي و دي ننتقلوا لاو. غنمسح هادشي هذا باش نكمل الكا اللي هي مور هادو. سي بيان. بقات لنا او غنخدمها دابا بطريقه اللي شي شويه ساهله. دونك اللي هي كتساوي لنا ان بلس ان. دونك هاد ان اي ام يعني ابارتيان سوا ان اي ام يعني ابارتيان ان او كاري. ملي كنقول ان او كاري سا فو دير كو دو فاريابل. بون نجي لهنا. هادي غنخدمها بواحد الطريقه شي شويه تكون بسيطه. نورمالمون كذلك نقدر نخدمها بهاد الطريقه اللي خدمت بها هادي. نفترض هادي كتساوي بير وهادي بير، هادي امبير وهادي امبير اي انسو دو سويت. مي هنا غنذكرها واحد شي شويه. الا كان عندنا بير نومبر اللي هو بير ككم خاصيه بليس نومبر اللي هو بير، يعني بير بليس بير اش كتساوي؟ كتساوي لنا نومبر اللي هو بير. عقلوا عليها. بون الا كان عندنا بير نومبر اللي هو بير بليس باغ اكزومبل هادي بير مثلا 2 بليس 4 و 4 بليس 2 اللي هي 6 و 6 نومبر امبير. مثلا ناخدو هادي 2 بليس نومبر اللي هو امبير. نتوما عقلوها كنمونطريو عليها. امبير شنو كتساوي؟ مثلا 2 بليس 3 اش كتعطيني توجور نومبر اللي هو امبير. اللي مهم بير بليس بير زوجي زائد زوجي كيعطي زوجي، زوجي زائد فردي اش كيعطي فردي اللي هو امبير. امبير نكتبها مختصره بليس امبير نومبر امبير. شنو كتعطينا؟ باغ اكزومبل 3 و 5 اللي كتعطينا توجور نومبر اللي هو بير. هادو نقل على هاد الخاصيات هادو كون خاصيات نخدم بهم. واخا حنا نجي لهنا وغنبروبوزي سي ان بير، يعني الا افترضنا كوم كوا ان بير اي ام او سي بير. مزيان. الا كان هاد ان بير و ام بير راه ان بلس ام اللي هي بير بلس بير شنو كتعطي؟ راه نومبر اللي هو مالو بير. نومبر بير. علاش؟ حيت بير بلس بير، بير بلس بير كتعطيني نومبر بير. الكا الثانيه سي ان بير، انا خليت ان بير اي ام مالو امبير. دونك هنا شنو عندي؟ عندنا ان بير اي ام امبير. وحنا اون سي كوا الا درنا ان بلس ام اللي هي هذه ان بلس ام شنو هي؟ دونك هي بير بلس امبير، و بير بلس امبير دونك ان بلس ام نومبر امبير. هذه الحالة الثانية. الحالة الثالثة غنخليو هذه سي. دابا خدينا ان بير وخدينا ان بير. دابا نبدلو ان
سي ان امبير و ام و سي نخليوها بير ام بير. دونك n plus m n plus m. دونك n plus m يعني امبير بلس بير اللي هي امبير. امبير بلس بير اللي هي نومبر امبير. سي الحالة الرابعة والأخيرة n امبير اي ام و سي امبير. امبير امبير. دونك n بلس m مالها نومبر او بيان هاد لاصوم هذا نومبر اللي هو امبير بلس امبير اش كتعطيني نومبر اللي هو بير. حاولت نخدمها بهاد الطريقه هادي مي كان بوتيتر كان ممكن نجي نخدم بهادي ندير هنا 2 كا طونكو ان هنا تاني اوسي 2 كا ونجمع 2 كا بلس 2 كا اللي هي 4 كا اللي هي 2 فوا 2 كا يعني نخدمها بالطريقه اللي خدمت بها السؤال دي والحاله سي. بوتيتر كان تاني كذلك راهما يكونوا 4 ديال الحالات 2 الحالات ديال ان و 2 الحالات ديال ام. وكنتمنى يكون هادشي مفهوم ونتلاقاو في فيديو اخر اللي غنمشيو نشوفو لي ميلتيبل اي لي ديفيزور و ديكومبوزيسيون ديال دو نومبر